اهلا بيكم اعزائي المشاهدين في بودكاست اديفيرس توكس. احنا زي ما احنا متعودين في الحلقات اللي فاتت بنتقابل مع رواد مجالات مختلفة ومتنوعة، كان معانا في التعليم، كان معانا في البيزنس، والنهاردة معانا الأستاذة هاجر البلتاجي، استشاري التسويق والمبيعات الإلكترونية. اهلا بحضرتك. اهلا بحضرتك. خليني أبدأ من البداية. هل كل حد ينفع يكون سيلز بيرسون أو بياع؟ هو فكرة ان انت تبقى سيلز بيرسون هي مهارة بنكتسبها كلنا، بنتعلمها. في شخص ممكن يبقى عنده السكيلز مولود بيها، وفي شخص تاني ممكن جدا ما يكونش مولود بيها بس انسيست ان هو يتعلمها. الفرق ما بين الاتنين ان ده ممكن يتعلم بسرعة بس البيع، واللي ما عندوش المهارة هياخد وقت اكتر، لازم يقرأ اكتر، يذاكر اكتر، يبذل مجهود اكتر. ولكن في الاخر كل شخص اصلا محتاج يكون بياع، يعني كل شخص محتاج يكون بياع، ولكن اللي هي مهارات البيع. عنده البيع، يعرف يبيع. يعني انا دي قناعة عندي ومتبنياها. احنا طول الوقت بنبيع افكار، ده حقيقي، ده حقيقي. مش بس بنبيع منتجات او بنبيع خدمات، ممكن حقيقي. نبيع فكره، ممكن نيجوشيت مع بعض، ممكن نقنع اولادنا، ممكن نقنع، كل ده شكل من اشكال البيع. طبعا هو اصلا حاليا مثلا طالع البيرسونال براندنج، المهندس محتاج يعمل بيرسونال براندنج، الدكتور محتاج يعمل بيرسونال براندنج، فده نوع من انواع اصلا بيع السيرفيس بتاعتي. ففكره ان شخص بيتولد بيعرف يبيع، عنده السكيلز بتاعته دي بتساعده ان هو يبيع اكتر، يبيع اسرع. ولكن في شخص تاني بيقدر يتعلم ده، ولو هو ذاكر كويس جدا ممكن يسبق كمان الشخص المولود بالمهارة. من حوالي 8 سنين رحت عملت انترفيو، انا كنت انجلش تيتشر، فجايني بوزيشن ان انا ابقى ابقى يعني في شركه بيع كتب او دار نشر. أيوة. هبقى مسؤول عن يعني اللي هو ايه اكاديميك كونسلتنت. فسألني سؤال الراجل، قال لي انت عمرك اشتغلت في السيلز؟ قلت له لا، بس انا في الوقت اللي الواحد لازم يعني ايه يتدارك الامر، ما يقولش لا بس انا ممكن اتعلم، يعني انا اموالي ان انا اتعلم اي حاجه تديني اتعلم على طول. قال لي انت بتشتغل ايه؟ قلت له انجلش. قال لي ازاي بتقول انك مالكش في السيلز؟ you're selling yourself every day. فمن ساعتها الكلمه دي عمري ما هنساها، ان انت كمدرس وان انت كمهندس وان انت you're selling yourself every day، بتبيع اللي عندك. صح. مش بتبيع نفسك، يعني بتبيع اللي عندك. فلو انت مدرس فانت بتبيع للطلبه دول، فده مهارات العرض دي هي انت بتبيع، وهكذا. فكلام حضرتك صح 100%. هي السوفت سكيلز. واحنا يعني طبعا زي ما حضرتك عارف ان دايما السيلز بيرسون ده لازم يكون عنده سوفت سكيلز كده، اللي هي العاديه اللي المفروض تبقى عند كل الناس، بس هو بيركز عليها، وهو عارف ان هو دلوقتي داخل ينيجوشيت على حاجه معينه، هيوصل لحاجه معينه. الكوميونيكيشن سكيلز شكلها ايه عنده، فيقدر يركز عليها كويس. هي فكره بس التركيز، هو مركز على ايه وياخد من ايه من الكلاينت بتاعه، او يديله ايه، هيحل المشكله اللي عند الكلاينت دي ازاي. من الحاجات المهمه جدا اصلا ان انا بشوفها عند المفروض تبقى عند السيلز مان، ان هو بيحب يساعد الناس. الله. فهو لو بيحب يساعد الناس شكرا، او هو انا داخل اصلا بساعد الكلاينت بتاعي يحل مشكلته، فبحلله النيد بتاعه، بديله السولفينج بتاع النيد بتاعه. فالفكره كلها هنا ان انت خلاص، انت مش جاي بتبيع برودكت فيتشرز معينه، انا جاي ابيع الحل بتاع مشكلتك. انتوا بتعلموهم في لما بتعملوا تريننج، بتعلموهم دايما تحسس العميل ان انت في صفه، مش في صف الشركه بتاعتك. هو يعني هو احنا لما يعني انا مثلا في التريننج اللي انا بديها للتيم، دايما بهتم ان هو يحسسه ان هو في الاول وفي الاخر الكونسلتنت بتاع الكلاينت. صح. انت دلوقتي الكلاينت جاي لك بمشكله سي مثلا في اسنانه، فانت بتقول له اعمل كذا او مش اعمل كذا. بس اصل اوقات بيبقى بيتعمد انه يقول لك لا بلاش دي ارخص منها، فيكسب الايه الثقه بتاعتك. ده حقيقي. فيبيع لك بقى الايه المحل كله. هو ده اللي بيربي الولاء بعد كده اصلا. أيوة. ده اللي بيسهل علينا بعد كده البيع. هو في الاول في الاخر ممكن تكلفه العميل اول مره انا ما اقدرش اسدها من اول عمليه بيع، ولكن تكلفه العميل بتاعتي هتتسد امتى؟
لما بيع له مره واثنين وثلاثه واربعه. صح. ده المكسب اصلا بتاع البيزنس، مش ان انا البيزنس اللي شغال بادز والكلاينت يجي باعلان نبيع له البرودكت، شكرا مش عايزينه، حصل له مشكله في البرودكت ما نهتمش بيه، شكرا انا كده البيزنس ده هيقفل بعد كام سنه، ده مفيش لو كمل sustainability. سنه اصلا صح يعني. صح صح. فهو البيزنس شغلانته او شغلانه البروموشن ايه، ان انا بجيب الكلاينت اول مره بخليه يعيش جيرني مختلفه، بعد ما بيعيش الجيرني المختلفه يديني اطمن ان هو اخد النيد بتاعه وسدها ومبسوط منها، واتاكد من الريفيو بتاعه، وبعد كده هو هيرجع لوحده يجي يشتري مني تاني ويجيب معاه ناس تانية، وما كلفنيش حاجه تانية ولا مره صح تانية ولا صح. تالتة. ويا سلام بقى لو اداني جود ريفيو word of وورد mouth. اوف ماوث بقى، يا سلام مم. خلاص كده انا شكرا. والشركات الكبيره هو ده اللي بيعمل، وعشان كده في دايما البيزنس اونرز مستعجلين، ما بيقدروش يصبروا ان هم يعملوا كده. هو بيبقى عايز النهارده صرف سي اكس وعايز يحقق مبيعات ب3 اكس عشان يطلع كسبان او يعني مكيته. انت عارفه يعني انت عارفه حضرتك في مكان في مصر مش عايز اقول اسمه، المكان ده انا بقسم ما دخلتوش بقالي حوالي 12 سنه، ما دخلتوش تاني لانه عمل معايا كده. انا دخلت كانت تجربتي سيئه جدا، والمكان سياحي في القاهره. اقسمت مش داخل تاني، لان هو بيتعاملوا معاك ان انت جاي هاخد منك اقصى استفاده وانصب عليك وخلاص، مش تيجي تاني بقى. فما دخلتوش تاني، وفي غيري كتير اكيد بيعملوا كده. ايوه ما هو انا كان عندي مشكله لسه من شهر في قطاع السياحه، ويعني شركه شهيره جدا عالميا، وحصل لي مشكله وكلمت في ساعتها الكاستمر سيرفيس عندهم وما حلوليش المشكله. انا بقالي 10 سنين او اكتر بحجز معاهم حول العالم. حلفت ان انا مش هتعامل معاهم تاني. طبعا. ساعات بقعد اقول ايه، ان انا برضو معدل ارضائي صعب شويه، لان بعد ما دخلت بقى الشغل وفهمت ارضاء العميل ده قد ايه مش مكلف بالنسبه للشركه اصلا، والديتيلز دي بقى يعني معدلاتي صعبه شويه. بس حقيقي لا ما بقاش عندك كلاينت بقى لي 10 سنين واجي يحصل مشكله بسبب السيرفيس عندك وفي الاخر ارجع لك وتعمل معايا كده، لا مشكله وبيخسر كتير البيزنس ده. ممكن تفاصيل مثلا شوف انت حصل لك ايه، الايرور اللي حصل عندك دلوقتي. انا سالتك سؤال على غفله، ده الايرور اللي بيحصل عندنا تفاصيل ايه كلنا في كل ما حد بيبيع اي حاجه على السوشيال ميديا. ممكن تفاصيل نعمل ايه في كائن الممكن تفاصيل ده، نعمل معاه ايه يعني؟ طيب هو بالنسبه لو احنا بنبيع برودكت ثابت وله فيتشرز معينه وله احتياجات بيلبيها للعملاء او مشكله بيحلها، فانا هقدر هرد على السؤال، بس انا مبقاش عارفه اصلا ممكن تفاصيل دي هو الكلاينت يقصد ايه، بس هو محتاج يسمع منك. هو غالبا ما بيكونش عاوز يشتري، بس هو كان يعني هو حس ان انا حاسس ان انا عاوزه اشغلكم. يعني حلو يعني هو حلو. انا ممكن يعني هو الفرق ما بين اصل هو الاعلان بيبقى فيه كل التفاصيل. ايوه يعني حضرتك احنا ممكن مثلا عندنا مدارس، فاحنا بنقول المدرس تخصصه كذا وخبره لا تقل عن كذا، ويكون تخصص انجلش او مش عارف ايه، ويكون الراتب كذا، ويكون صباحي ومسائي، ويخش يقول لك طب ممكن تفاصيل. فهو اللي بيكون سيريس بجد انه يشتري او انه يقدم اعتقد ما بيسالش السؤال ده. فانا عاوزه اخدها من ناحيه البيهيفير بتاع الكلاينت، هل فعلا ده بيكون سيريس؟ هو يعني بنسبه كبيره ممكن ما يبقاش سيريس، بس انا ما بحبش في المرحله دي احكم على اي كلاينت. احنا لازم نرد على اي حد. لازم نرد بسرعه وبكل التفاصيل اللي بيساله، ولو هو مش عايز تفاصيل انا هديله تفاصيل اكتر، هغرقه في التفاصيل. طب السهل نعملها اوتوميتد، يعني الاجابات على الاسئله دي انا مش بحبها اوتوميتد، رغم ان الدنيا رايحه ناحيه الاي اي طبعا، مش هيبقى في تولز طالعه قويه جدا، الا ان في الوطن العربي عموما حتى الان مش شايفه ان احنا مستعدين ان احنا الناس لسه عاوزين يشوفوا بني ادمين. لان انا بستفز جدا حتى الان من شات جي بي تي، وانا مشتركه في البيد، بس بيردوا برضو عليا ساعات ردود حلوه جدا، وساعات برضو بيرد عليا مش انسان برضو، مش مريح، هو مجامل زياده عن اللزوم. فانت لا وانا بشتري برودكت ما بقاش مطمنه. احنا في ناس برضو في جينيريشنز عايشه معانا دلوقتي لسه برضو مش متعوده على الاونلاين. يعني مثلا احنا عندنا كذا براند انا بشتغل معاهم، او حتى براندات بتاعي تلاقي الكلاينت مثلا ست كبيره، فهي الست اصلا طالبه اونلاين وحاطه في دماغها ان 90% دول نصابين.
وانا كده كده ما دفعتش حاجه، لما يجي هشوف الحاجه واعاين. فتخيل دي واحد بقى اي اي دخل يرد عليها وقال لها ازيك باسمها يا بسمه وهي اسمها الحاجه ام احمد مثلا، او هي الست اصلا هتتقفل يعني هتخاف يعني تقولها عرف اسمي منين، انت عرفت اسمي منين مثلا. فلا يعني لسه موضوع الاي اي ده او الاوتوميشن عموما في ده الردود انا جوزي بقاله 50 سنه بيقول ليش الا ام احمد مثلا فلا انا شايفه ان يعني انا ضد الفكره ان في ناس بتهاجم فكري ده، انا عارفه. ولكن انا مع ان هيومن تو هيومن يعني احسن طريقه حتى الان في مصر وفي الكام دوله اللي في الخليج اللي انا اشتغلت فيهم يعني اللي على قدي دول. بس هو العالم رايح لغير كده. العالم انا عارفه ان بس ممكن التولز خلال الفتره القصيره الجايه اللي هي سريعه جدا ممكن التولز تكون اشطر مني 100 مره. صحيح وده حقيقي صحيح. وده اثبتناه. بس هو هيومن تو هيومن بتدي كريديبيليتي، طبعا بتدي كريديبيليتي، وفي الاخر انا الهيومن اغلى بكتير من الاوتوميشن. فانت لو بتبيع برودكت لاكجيريس مش هتستخدم الاي اي. صحيح صحيح. انا هبقى مهتم. ده احنا دلوقتي مثلا انا في سيلز مان بيقبض اكس وفي سيلز مان بيقبض 5 اكس. طب ايه الفرق ما بين ده وده؟ ما هو ده بيبيع وده بيبيع. لا، انا دلوقتي لما ببيع برودكت بنفس ب5 اكس مثلا، ما ينفعش اجيب سيلز مان لابس اي حاجه، لابس كاجوال طبعا مش حاطط برفيوم معين. لازم اصلا ابقى انا شبه الكلاينت كسيلز، ما بقاش بعيد عنه، بتكلم نفس اللانجوج بتاعه. فايه اللي بيفرق هنا؟ هي دي جزء من السيرفيس اللي انت او جزء من البرودكت بتاعك. كويس انك قلتي لي النقطه دي عشان دي نقطه مهمه جدا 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 جدا. بعض الناس بييجوا لحد الحته دي تحديدا ويأثروا فيها قوي، ان هو ما بيعتبرش ان هو الابييرنس بتاعته المظهر العام ده ما بيستثمرش فيه. يعني ممكن تلاقيه ماسك موبايل ايفون 50 60 الف ولا 70 الف ولا 80 الف جنيه، واسف يعني مش لابس كويس، او ريحه عرق وحشه، أو طب معلش يعني انت كده. احنا لو رجعنا المبدا بقى بتاع يور سيلينج يور سيلف، فانت اولا لو داخل نيجوشيشن بتاثر على النيجوشيشن بتاعتك، لو داخل تتقدم على شغل بتاثر، لو بتبيع حاجه بتاثر. لو الموضوع ده مهم قد ايه في حته البيرسونال براندنج او في الحته مهم دي. جدا ومهدر حقه اصلا. بس ممكن دلوقتي يعني اللي بيسند الموضوع شويه ان اغلب الناس بقت بتبيع البرودكتس بتاعها اونلاين او على الديجيتال بلاتفورمز، فما بقوش بيظهروا. يعني بيتصور صوره حلوه ويحطها وبقى حلو. بيحصل مشكله فين بقى؟ لما تشوفه في ايفنت مثلا بقى شايفاك حلو قوي في اون سوشيال ميديا، واجي اشوفك على ارض الواقع مختلف تماما. فدي بيعمل مشكله. ده بيعمل مشكله كتير. او مثلا ابقى انا شغال ببيع برودكت معين يعتبر مش رخيص، والاقي البنت اللي بتبيع لي بتتكلم بالفاظ غريبه. ايوه، فبتكلمني حتى من كول سنتر كونفيرميشن كول مثلا، تتكلم بلانجوج مختلفه. انا اصلا بخاف يعني في الاول في الاخر انا مش هشتري حاجه. هي بقى خلينا نتكلم في الحته دي قوي، عشان الحته دي بعض الناس بتعتبرها عنصريه. واحنا مش عاوزين نتكلم، مش عاوزين قوي نخاف من ان الناس تقول علينا عنصريين. خلاص، عاوزين نقول الحقيقه. هل فعلا كل سيجمنت في المجتمع ليها شريحه من السيلز بيرسونز لازم تتعامل معاها بلغه معينه وبستايل معين، ولا الكلام ده يعتبر عنصريه؟ هو خلينا ما نقولش ان هو كل سيجمنت، خلينا نقول ان كل برودكت او كل سيرفيس ليها شكل مقدم الخدمه. ماشي. يعني بعيدا عن السيجمنتيشنز بتاع الكلاينتس عموما، احنا البرودكت ده له فيتشرز معينه. مثلا لو انا ببيع مثلا ملابس طبيه، فيلل او عقارات، الفيلل والعقارات اصلا البرودكت الواحد كوميشن فيه كبيرة جدا كبيرة طبعًا جدا بشكل معين. ففي الاول وفي الاخر انت عايز تقول للكلاينت بتاعك انا ببيع كل يوم، او انت عايز توصل له اندايركت مسج. فاكيد مش هتروح ماشي على رجلك مشوار ومتبهدل لا، حتى لو في التليفون اللغه اللي بستخدمها، الاكسبريشنز الانجليش اللي بعض الترمينولوجي اللي بيستخدم. لا هي دي محتاجه مذاكره. ما ينفعش حتى لو انت مش من نفس الليفل بتاع الكلاينت او من نفس السيجمنت. لا، بس انت لازم تبقى شبهه بمعنى ان هو يفهمك، شبهه بمعنى ان انت بتتكلم بلانجوج معينه، تكون بتقول نفس اللانجوج بتاع الكلاينت مش مختلفه. يعني
يعني خلينا نتكلم بعيدا عن العقارات شويه. لو انا ببيع برودكت مثلا ب 100 جنيه ما ينفعش اكتب كونتنت بالانجلش مثلا. يعني انا دايما سمول بزنسز مثلا في الكونسلتيشنز تيجي تقول لي ايه انا عامله الكونتنت وجامد ومش عارفه ايه، طب البرودكت ومرخصاه على فكره والكونتنت بالانجلش ومصوره تصوير جميل، طب ما انت عامله البرايسنج مختلف بيستهدف سيجمنت مختلفه تماما عن الكونتنت بتاع السيجمنت اللي انت. هي حاجه متكامله، كل حاجه بتكمل جوه بتكمل بعض، الماركتينج كله بيكمل بعضه، ومن ضمن ده شكل السيلز مان او شكل المودريشن او لانجوج بتاعهم. يعني ده انت حضرتك دلوقتي قلت لنا مثال احنا بنلاحظه واحنا ماشيين على الطريق مثلا واحنا رايحين الاسكندريه او الساحل، بنلاقي الاعلانات بتاعه القرى السياحيه الجديده كلها بالانجلش. ده حقيقي. طب هو ليه كاتبها بالانجلش؟ يعني هو متارجت سيجمنت معينه من المجتمع اللي الكلام ده هي مش مستحيله تكون السيجمنت دي ما بتعرفش انجلش. ده حقيقي. ده حقيقي. وبيستبعد بشكل او باخر وبيكسكلود هو ماشي. الفئه الثانيه. دي طريقه، دي احنا اصلا بنبقى قاصدينها عشان نكسكلود اللي مش هيقدر يفهم الكلام ده اصلا. وفي ناس تانية بتبقى قصدا ان هي بمعنى او باخر ان هي هنتشتم شتيمه دلوقتي في التعليقات. ما انا ان شاء الله لا يعني هو في الاول وفي الاخر احنا هدفنا ايه؟ اي بزنس هدفه في العموم ان هو يبيع اكتر ويبيع احسن ويفضل شغال في سيكونس كده ما بتقفش من البيع. طيب البيع ده هو كل ما زاد كل ما البيزنس بقى ستيبل، كل ما نجح كل ما قدر يبقى احسن يعني. ففكرة ان انت تعرف مين عميلك من الاول ده هيوفر عليك حاجات كتيرة جدا جدا كبزنس مان او كبزنس اونر او كسيلز مان عارف الفيجن بتاع البيزنس اللي انت شغال فيه. هل مهم يكون البيزنس اونر بياع عنده مهارات البيع؟ طيب هو يعني دي مدرستي الشخصية او يعني ايه من تجاربي العملية، انا شايفة ان اي انسان اصلا المفروض يبقى بيعرف يبيع، عنده مهارات البيع. وبزنس اونر لازم يبقى عنده الفكره، على الاقل بيعرف يبيع البرودكت بتاعه او مقتنع بيه او يبيع الفكره للتيم بتاعه. ده حقيقي. ده حقيقي جدا. ده مهم اصلا لان نادرا ما هتلاقي بياع فاهم البرودكت اكتر منك. صح يعني هو انت صاحب لا مفيش حد مؤمن بفكرتي زيي. فانا لازم ابقى عارف نقاط القوه اللي عندي، ايه الادد فاليو اللي عندي في البرودكت بتاعي او في السيرفيس بتاعي، ايه الفيتشرز اللي عندي ومش عندي غيري، ايه البروبلم اللي انا هحله وغيري مش هيعرف يحله. فلا طبعا انا يعني مقتنعه تماما ان لازم يبقى بيعرف يبيع. طيب دلوقتي انا الناس بتتفرج علينا دلوقتي، انا عاوز اعمل بزنس على السوشيال ميديا، عندي بيج هبيع فيها اكسسوارز، هدوم، هبيع فيها كورسز، هبيع فيها كذا، هبيع فيها كذا. عاوزين نعلم الناس دي ان في حاجه اسمها فانل او بيرسموا كده الفانل دي زي الايه الجيرني. خلاص تمام. بتبدا ازاي؟ المفروض يكون عنده ايه؟ يعني المفروض يكون عنده بيج، هل المفروض يكون مثلا في اعلانات مموله ولا مفيش اعلانات مموله؟ قبل كده لازم يكون ايه؟ يفكر في ايه؟ بعدين اعلان الممول ده لما يدخل مين يستلمه، ثم مين يستلمه، ثم مين يستلمه. الجيرني دي الناس محتاجه تفهمها. طيب هو انا باي ذا واي يعني بعد اذن حضرتك انا عامله كورس كده قصير، كراش كورس كده 3 محاضرات فور فري موجودين عندي. يلا بينا فور فري يعني. طيب ممكن احط اللينك واي طيب حد يسمعه، فده هيحكي القصه دي كلها. حلو. اسمه هاو تو ستارت يور بزنس، نحطه في التعليقات على طول. حاجه تانية، احنا اصلا اول ما بيجي لي حد عنده فكره وبيقول لي انا عايز اعملها ابيعها on digital platforms او on social media او ما الى ذلك، واقول له ايه الادد فاليو اللي عندك صح اللي احنا هنبيعها. طيب هو انا ما عنديش ادد فاليو، ما عنديش مشكله تبدا وتدور عليها اثناء الجيرني بتاعك، بس انت لو انت عارف ان انت مميز في حته معينه فدي هتبقى البدايه. طيب انا اصلا عايز اعمل بيزنس وما عنديش برودكت ولا عندي سيرفيس ولسه بدور، يبقى انا هدور على حاجه واحده بس، مشكله هلاقي لها حل. صحيح. شكرا. يبقى انا اول حاجه هعرف ايه السيرفيس او ايه البرودكت اللي انا هقدمه. ما هو الموضوع كله بقى ايميتيشن اصلا يعني لا مشكله ولا ليها حل. فلان ده بيبيع حلو وبيكسب كويس، انا هبيع ترند يعني ماشي بيع زيه، بس حط التاتش بتاعك اللي يخليك تعرف تبيع بشكل مختلف. يعني في فتره كده او لسه يعني الهوديز صحيح كل الناس بتعمل هوديز وتبرنت معينه وتبيع. طب في هودي بيجيبوها من الصين وبرنت هنا بس
فايه الادد فاليو؟ البرنت بفكره معينه. فهنا حاول يعمل ادد فاليو، بس ممكن تبقى الادد فاليو مش في البرودكت على فكره، ده ممكن تبقى في السيرفيس بتاعك، تبقى ممكن في الكاستمر سيرفيس كويسه، ممكن تبقى في التوصيل السريع. يعني ممكن مش شرط على فكره يبقى البرودكت هو فيه الادد فاليو. هو ده نقطة مهمة جدا جدا جدا. خدمة العملاء، لو انت احسن منتج او احسن سيرفيس في العالم من غير خدمة عملاء عالية جدا ممكن تقع، والعكس صحيح. ده حقيقي. صح كده؟ ده حقيقي. انا يعني انا مقتنعه بده، وانا زمان ما كنتش مقتنعه بده. يعني انا كنت زي يعني ماشيه زي الناس كلها، ان لا يا عم انا هقدم خدمه وحشه، هقدم خدمه حلوه وهخسر فلوس. لا، مش عايز العميل اصلا ده، انا يعني من بعيد بقى ده الفكر المنتشر. ولكن لا، خدمه العملاء بتعمل لولاء العميل اللي هيبني الشركه اصلا. وانا خد بالك اكتر ناس محتاجه لولاء العملاء الشركات الصغيره، او الناس اللي بتقدم خدمات قليله. ليه بقى؟ لان هو ده اللي مش معاه فلوس يصرف كل يوم بروموشن. ده بيجيب يا فندم دلوقتي الشركات الصغيره دي بتجيب 3-4 كده مودريتورز، وما فيش اي تريننج ولا اي حاجه، وعشان يردوا على رسائل الصفحه ويردوا في التعليقات وسلامتك على كده. لا، ده خطر جدا على البيزنس، وبريسك وبعمل كل حاجه. يعني كان زمان من كام سنه كده كان ممكن نقول ماشي، لان اصلا ما كانش فيه منافسه وحرب شديده. طب انا هختصر عن الموضوع ده في جمله ممكن توضحها للناس. دلوقتي انا لو دخلت على اعلان سكارف معين مثلا عايزه اشتريه، او تي شيرت او اي حاجه، 7 ثواني لو انا المودريتور عندي او المودريتور عند البراند ما ردتش عليا، انا هلاقي السوشيال ميديا كلها صح نفس اعلان التيشيرت باسعار مختلفه، باوفرز مختلفه، وممكن بكواليتيز احسن كمان. صح. فانت فكره ان انت اولا سرعه الرد دي مهمه، وجودة الرد. وجودة الرد دي اهم بقى. ليه بقى؟ لان ما انا ممكن اقول لها، هي تقول لي بكام، فانا ادخل اقول لها ابعتي لي رقم تليفونك ارد عليكي على الواتساب. فانا بقى ده بستفزها. يعني صح. في ناس بتعمل كده، او مثلا سجلي في الفورم وهنرجع نكلمك. ده بقى حلو قوي ان احنا عملنا سيلز فانل، بس اعرف انت اصلا الكلاينت بتاعك عنده جوجل يعني في كلاينت انا كنت بشتغل معاه بيقول سجل في الفورم. يعني السيلز فانل بتبدا بتاعه بان هم بيسجلوا في فورم، وبعد كده السيلز تيم بيرجعوا يتصلوا بالكلاينت. في برودكتس ما ينفعش معاها كده اصلا بسرعه في ساعتها، وفي برودكت لا لازم ناخد السيلز فانل ببطء شديد. طب معلش، الفانل بتبدا من اول ان انا اشوف الادد فاليو، ثم ابتدي بقى اماركت. دي مش سيلز فانل، يعني احنا هنا بنتكلم على الجيرني بتاع هاو تو ستارت يور بيزنس. طيب فاحنا السيلز فانل هنتكلم عليها في النص بس. احنا هنعرف الادد فاليو او البرودكت اللي احنا خلاص هنشتغل عليه. هنبدا بشكل سريع وبسيط، نبدا نتست البرودكت ده ونشوفه في وسط المنافسين بتوعه. بمعنى ايه؟ انا دلوقتي البرودكت البوزيشننج بتاعك فيه المنافس بتاعي اللي بيقدم نفس البرودكت ده نفس السيجمنت بتاعي بيتكلم انا عايزه ابقى شبهه، وما تروحش للماركت ليدرز وانت لسه في الاول، لان دي بتبقى مشكله كبيره. وخلاص عرفت انا المنافسين بتاعي يعملوا ايه، بقى عين جوه وعين بره. عين جوه البيزنس، انا بطور في البرودكت بتاعي، بطور في السيلز فانل بقى اللي احنا هنشرحها. عين بتدرس المنافسين، عين بتدرس المنافسين والتغيرات اللي عند المنافسين. طب هم عندهم ايه احسن؟ ومش معنى كده ان انا هغش من المنافس ولا انا هقلده، لا خالص، بس انا لازم ابقى عارف السوق فيه ايه. صح. لان ممكن اصلا العميل يقول لي انا شفته بره ارخص، ولا في ارخص ولا في بتاع، هو بيقول لك كده عشان تنزل، فانت تروح تنزل في السعر مثلا. بتحصل كتير، وبعد ما ينزل في السعر يقول لك اصل العميل ما رجعش اشترى مني تاني، لانه هو اصلا العميل ما كانش بتاعك. فاحنا عرفنا البرودكت بتاعنا ايه، وبعد كده بدأنا نشوف المنافسين بتوعنا شكلهم ايه. بعد كده بقى نبدأ اون سوشيال ميديا مثلا، دي اسهل طريقة دلوقتي. انا بيج فيسبوك، بيج انستجرام، حسب الاكاونت. يعني مهم جدا اعرف السيجمنت او التارجت اودينس بتوعي مين. طبعا. ما تارجتش كل الناس. لا طبعا ده مهم جدا. واوعى تقول انا هبيع لكل الناس. انت يعني كسمول بيزنس اصلا ما عندكش القدرة انك تعمل ده، فما تصعبهاش على نفسك وعلى التيم اللي بيشتغل معاك. فكرة انك تتارجت كل الناس دي يعني بمعنى ايه؟ يعني بمعنى واسعة قوي. فاحنا لازم نعرف فين التارجت اودينس بتوعنا، وهو ده اللي بيخلينا عارفين نشتغل على اي بلاتفورم.
يعني هشتغل على انستجرام، هشتغل على تيك توك، هشتغل على فيسبوك، هشتغل على الثلاثه، ما انا ممكن يبقى عندي تواجد. هو الفعل ان لو قعدنا نبص كده حوالينا، ايه الحاجه او ايه السيرفيس اللي بيتربطوها او بيستخدموها كل الناس؟ يعني مثلا في الاكل مثلا، لو رحنا السعوديه بس البيك اكسبشن، هو مم. كل الناس بتاكل ده البيك ماركت ليدر مثلا. اصلا. لكن انت عشان تبدا كستارت اب والتارجت كل الناس، انت معاك كام فريق عمل، عدد الناس، وكام فلوس عشان تشتغل بقى وتماركت لكل الناس وتوصل لكل الناس؟ الموضوع صعب قوي ده وطويل حقيقي، جدا. ده حقيقي. هو احنا يعني في الحته دي فيها استراتيجيك اكتر ويز يعني، لان في براند ممكن تبدا ببرودكت واحد امم بقت ستيبل فيه، نبدا نتارجت نفس البرودكت ده، نخلق ليه مكمل مثلا. وفي نتارجت نفس التارجت اودينس دول، نقدم لهم برودكت شبهه، فنبدا ندخل في استراتيجي تانية. نبدا بقى نتجه لفكره ايه، ان السيجمنت ده بيحتاج برودكتس شبيهه، فممكن تكبر بالطريقه دي. يعني ولكن ممكن ابدا بسيجمنت وبعد كده ننتقل منها لسيجمنتس اخرى، حتى لو هو نفس السيجمنت تبيع له كذا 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 برودكت او كذا صحيح سيرفيس صحيح. يعني، حتى لو انا برضو ستيل جوه نفس السيجمنت. فكره ان انت تبقى عندك اومني تشانلز او تبيع على منصات مختلفه، دي بسيطه. لو انت عندك برودكت واحد هتبقى الجيرني اسهل بكتير، هتقدر تعمل فوكس، وده يعني مش نظريات، يعني هي نظريات موجوده في كتب يعني. فالديفرنشيشن والفوكس استراتيجيز دي كتب موجوده في الكتب، وممكن اي حد يعمل سيرش عنها ويعرفها. بس الفكره كلها في ايه، ان احنا مثلا انا هتكلم هنا على السوق المصري، ان انت بتختار البرودكت وحطيته اون سوشيال ميديا وانت عارف المنافسين بتوعك، ممكن لو شغلت ادز بالليل تبقى باين 200 اوردر. ما عملناش، مش هي دي القصه. هي القصه ان انت اقول عليك بزنس، ان انت بعد ما جبت ال 200 اوردر قدرت تسلمهم وتساتسفاي الكاستمر جيرني، او تساتسفاي الكاستمر نيد، او تاخد الساتسفاكشن بتاع الكلاينت بقى، تبدا تقيمه فتبيع له تاني. السيركل كلها السيركل كملت كامله وبقى في سستينابيلتي كمان. ايوه وال200 سستينابيلتي. دول جو بعديهم 400 وبعدين 600 وبعدين ده 800 حقيقي، وهكذا. ده حقيقي. فهو فكره ان احنا نجيب البرودكت ونحطه اون سوشيال ميديا، ده ما عادش اصعب حاجه. انا بنصوره، بنكتب ديسكريبشن معين، يعني ليها تفاصيل كتيره جدا. طبعا لو احنا قعدنا نتكلم عليها هناخد وقت، ولكن القصه ايه، ان السايكل عشان تبقى كامله لازم اتاكد. انا بالنسبه لي بقول على العميل بتاعي امتى عميلي، لما العميل بيرجع يديني جود ريفيو. صح. قبل كده ده لسه مش عميلي. انا العميل استلم وسالته على الريفيو اصلا وما ردش عليا وما رجعش يشتري مني، انا هنا عندي مشكله. ودي اصلا مكتوبه برضو في الكتب، يعني مش كلامي مبتذلاه. يعني هو الكلام اصلا بيتكلم في ايه، في ان انت بتشوف اللص بتاع الكلاينت، عدد اللص. يعني في بزنسز ما بنقدرش نقيسها، بس انت في مثلا زي مثلا نتفليكس، انت عامل سبسكريبشن بقالك سنتين، فشهر 5 20,000 طلعوا من الاشتراك. فهو بيحصل هنا، بيبدأ يشوف ايه المشكلة اللي حصلت عنده في عدد المشتركين اللي قل فجأة. في بيزنسز مثلا زي الأكل، هو مش هيقدر يقيم قوي، لأن ممكن اللي بيروح المطعم كل يوم سافر مثلا، فمش البرودكت مش عاجبه. بس الديجيتال سيرفيسز بنقدر نقيمها اكتر يعني. بس في الاول وفي الاخر انا بيبقى عندي عدد عملاء دخلوا، ببدا اشوف هم بيزيدوا ولا بيقلوا، عدد تكرارات. لو احنا بقى عندنا CRM بنقدر ندرس كم عميل عمل عمليه اعاده شراء، كم عميل جالي من الورد اوف ماوث، فكل ده هو ده اللي بيخلي البيزنس سستينبل يعني. طيب، نصيحه للناس اللي هم عاوزين يشتغلوا في السيلز، ايه المهارات الشخصيه لازم تكون عندهم؟ ايه التريننج اللي المفروض ياخدوه؟ وايه النصايح اللي تقوليها لهم؟ يعني انا مره حد قال لي مثلا ستاربكس بيقولوا لهم في التريننج، لو دخل حد عليك وشتمك، هو مش بيشتمك انت، هو بيشتم اللوجو، فما تاخدهاش بيرسونال. مثلا دي نصايح من النصايح اللي بسمعها وانا نفسي بقولها للناس عندي في البيزنس بتاعي، ان انت في النهايه انت مش انت شخصيه اعتباريه، انت لا تمثل شخصك. فهو اي اساءه هو بيسيء بيها، هو مش بيسيء لشخصك، هو بيسيء للكيان، فما تاخدهاش بيرسونال. فايه الحاجات اللي زي دي اللي ممكن ننصح بيها الناس اللي طيب، شغالين هو في حضرتك السيلز؟ سألتني دلوقتي على السكيلز والكورسز، وبعد كده بقى النصيحة نصايح. يبقى انا الجنرال نبدا يعني. الاول بسكيلز.
الكورسز او التريننج والنصايح. السكيلز احنا بنتكلم السوفت سكيلز دي لا نقاش فيها وهي واضحه، يعني مش محتاجين نتكلم فيها. يقدر يمانج تايم، يقدر ينيجوشيت، يقدر يعمل كونفرزيشن كويسه، يعني السوفت سكيلز العاديه، يعني مش محتاجه اتكلم عنها. الكوميونيكيشن سكيلز، التايم مانجمنت، النيجوشيشن سكيلز، الحاجات البسيطه وما الى ذلك. احنا بقى بنتكلم على التريننج. احنا لغايه انا بقى لي 13 او 14 سنه ببيع برودكتس، بتعامل مع عملاء، ولغايه دلوقتي باخد تريننجز، لغايه دلوقتي بذاكر، ولغايه دلوقتي بقرا كتب، وده مهم جدا. ليه؟ لان انا في بطبيعتنا كبشر بنزهق وبنحس باوقات فقدان شغف وحاجات كتير. فالتريننجز لا بتصحي طبعا الافكار، صح. حتى لو المعلومه عندك بس انت بتبقى محتاج تفتكرها. صحيح. انا بشجع جدا ده، والموضوع ده ما عادش مكلف اصلا ولا فلوس، يعني صحيح. انت وانت سايق العربيه ممكن تسمع اي تريننج، اي بودكاست عن السيلز، بس اسمع بودكاستات يعني اي بس ده ضروري جدا يخليه عايش في البيئه المحيطه بتاعه ان انا شاطر بعرف ابيع. النصايح بقى، لو حد لسه هيبدأ في المجال يتطوع في عملها خيرية ويلم تبرعات. اكتر حاجة هيخليه يعرف يبيع. ليه بقى؟ لان هو بيخلي الناس تدفع حاجة وتبرعات يعني شرعية، يعني مش هيتبرع لجمعيات خيرية او كده، يعني بدون مقابل. الكلاينت مش هيمسك حاجة في ايده، المتبرع ما بيمسكش اي حاجه. فالتطوع ده عموما بيدي بقى السوفت سكيلز اللي احنا بنتكلم عنها، ده اي بشر اصلا المفروض يتطوع. وفي منح كتيره اصلا بتشرط موضوع التطوع ده. يعني انت لما بتيجي تعمل دكتوراه او ماجستير، او حتى في الثانويه العامه الطلاب اللي بيطلعوا يدرسوا بره بيطلبوا منهم ان هم يكونوا متطوعين في جمعيات. فموضوع التطوع ده انا بشوفه بيربي السكيلز دي بشكل كبير جدا. في حته تانية برضو ان هو يكون بيحب يبيع. يعني ايه بيحب؟ عارف ان البيزنس بدون بياع ده مش هيدور. هو ينفع حد يكون سيلز بيكسف؟ يعني انا مثلا بيجيني في اليوم 43 44 اتصال من البروكرز اللي هم بيكلموني عشان خاطر يقولوا لي في فيلا بسعر لقطه ب 55 مليون في الساحل. فبقول لهم I'm not interested، واقفل الموبايل او بقفل، ممكن اسمع الجمله بروح قافل من غير ما ارد. فهو بيحس بايه ساعتها؟ اعتقد بيحس انه عادي، يعني نو هارد فيلينج. هو الصلابه النفسيه دي اصلا لازم تبقى عند السيلز. اصلا احنا مش هدفنا ان احنا نبيع لكل الناس اللي بنتكلم معاهم. هو السيلز مان اصلا مش طبيعي ان هو يبيع لكل الناس اللي بيقابلها ولا كل الناس اللي بيكلمها. هو بيعمل 150 اتصال عشان يبيع لواحد. فعادي جدا لما ممكن اكتر كتير كمان. فممكن يكلم 500 واحد يقولوا له لا، و500 واحد ده هو اللي يشتري. فطبيعي جدا ما ينفعش. بس بيكون بيتكسف دي فيها يعني فيها حته. لا انا مثلا في برودكت بتتعرض عليها ان انا اشتغل عليها، ما اقدرش اشتغل عليها كواحده ست مثلا. لا مش بتكلم على بتكسف من المنتج يعني، او من الخدمه، بتكسف من البيهيفير بتاع الكلاينت. لا ما اتكسفش من البيهيفير. هو الفولوينج اب اصلا محتاج جزء من الرخامه يعني زي. طب انا دخلت سالت السؤال الرخم بتاعي، ممكن تفاصيل، رحت حضرتك تديني كل التفاصيل. خلاص لا لازم افولو، لازم اسال سؤال. يعني دايما السؤال دايما في التريننج اللي انا بديه لاي سيلز تيم، المعلومه وراها سؤال. شطارتي كسيلز مان ان انا اعمل ايه، او كمودريتور، او كاي حد بيبيع برودكت او بكاستمر سيرفيس، ايه ان انا اسال اسئله تفهمني احتياجات العميل اكتر. صحيح. كل ما العميل اتكلم كل ما انا اتاكدت ان انا قربت ابيع خطوه. صحيح. ان هو بقى نسبه اقتناعه اعلى. فلا الاسئله مهمه جدا، والمعلومه ما تتقالش كامله برضو، ده مهم جدا. ما ينفعش كل حاجه مره واحده انفورميشنز. هو الكلاينت اصلا عموما اونلاين بالذات الكلاينت كسول، ما بيقراش كل الكلام. لا مستحيل. احنا زمان الاهالينا كان مثلا عشان يشتروا ثلاجه كانوا بيعملوا ايه؟ ينزلوا يوم ورقه وقلم يلفوا على كل محلات الاجهزه الكهربائيه ويجمعوا معلومات. دلوقتي لا، هو دخل على اي بلاتفورم، عرف الثلاجه الفلانيه هي دي اللي عايزها بالمعلومات اللي عليها، دخل سأل شات جي بي تي عن المعلومات كلها، قال له احسن ثلاجه في الكاتيجوري اللي انت عايزها بالفيتشرز اللي انت عايزها كذا. فخلاص انا المعلومات كلها عندي اصلا ككلاينت، انا مش محتاجه اديله معلومات، انا محتاجه اقنعه
ان انا اكتر حد امين هيبيع لك البرودكت، واكتر حد هاديك افتر سيل سيرفيس. ايوه هي دي. بس هو عارف المعلومات اصلا. غالبا اللي بيشتروا اونلاين بيبقى عندهم 99% من المعلومات، ولو مش عنده المعلومات كامله، انت مش دورك برضو تعرفه كل المعلومات، على قد ما دورك تفهمه ان ده بيحل مشكلته، او ده اللي هيساتسفاي النيد بتاعك. انا بس. شايف ان يعني الكلام عن الماركتنج والسيلز كبير جدا وطويل. ده حقيقي. احنا النهارده خدنا دردشه، ويعني يتمنى ان حضرتك توعدينا ان شاء الله إن شاء الله. بالتفصيل بقى، نتكلم في حاجه كده باذن الله. بالتفصيل عشان الناس اللي بتتفرج علينا تفهم، ويعني إن شاء يتضح الله. ليها امور كتير. باذن الله. زي ما حضراتكم شفتوا اتعلمنا النهارده من استاذ هاجر حاجات كتيره جدا جدا. اتعلمنا ان انت عشان تقدر تعيش وتنجح في حياتك ايا كان تخصصك محتاج تكون سيلز بيرسون شاطر. You're selling yourself every day. لو انت دكتور، لو انت مدرس، لو انت مهندس، انت بتبيع الفكره اللي عندك، بتبيع الخدمه اللي عندك، بتبيع المنتج اللي عندك. انت وانت بتتعامل مع اولادك، مع زوجتك، مع اقرب الناس ليك، طول الوقت مهارات البيع موجوده عندك. فعشان كده نطلع من البودكاست بتاع النهارده ان احنا محتاجين نشتغل على مهارات البيع اللي هي الكوميونيكيشن سكيلز والتايم مانجمنت والنيجوشيشن سكيلز. كل ده لازم نشتغل عليه عشان نكون ناجحين ومؤثرين في حياتنا. اتمنى تكون حلقه النهارده عجبتكم من بودكاست اديوفيرس توكس، ونشوفكم ان شاء الله الاسبوع القادم في حلقه جديده مع مؤثر جديد ورائد جديد في مجال من مجالات الحياه. السلام عليكم.